يابا، تريلا مقلوبة على الخط السريع، على الدولي. لا اله الا الله. هسه شو تسوي لها؟ لو الكعبة، خلينا نبلغ بيها ابو زهراء. يعني ما اعرف انه ابو، خاف نبتلي، مو مال اعدلها بتاكيد، نبلغ بيها. لا يا الكعبة، باع شو مسوي؟ كاش صاير محروق النوب. لا يا ربك، عالدولي مال تكريت. بهاي السيارة اللوخ ابو زهراء، لو كان شنو هاي؟ لا يا ربك، يا الله، وينها؟ ليش؟ شو مسوي؟ انا عبالنا هسه مقلوب، عبالنا هسه مقلوب، نزلنا له نركض. باع الراس مال تريلا، باوع، باع الراس وين؟ يا الله، لا يا ربك، اخ.